سلام حبوباتي، la vidéo تاع اليوم غادي نهضروا عليه على واحد الموضوع. شوفوا، على بالي كاع راكم مسحقين هاد الدفعة من الطاقة الايجابية، هاد الكلام تسمعوه. كملوا la vidéo حتى لتالي البنات. كنتي عزبه، مزوجه، اللي كنت اختي، شوفي، يليق تيقي لي في روحك. علاش؟ الدنيا هذه ما تبغيش الضعيف اختي، الدنيا هذه ما تبغيش اللي ما يهدرش على حقه. شتي كي ما تهدرش على حقك يركبوا عليك، يركبوا فوقك، يدلوا رجليهم، يديروا فيك العجب. يا اختي يليق تكوني واقفة على روحك. نسقسيك حاجة، شوفي، نتيا كون ما تدافعيش على روحك شكون غادي يدافع عليك؟ تسناي الناس تدافع عليك؟ راكي صغيرة، عندك 5 سنين، تسناي باك يرد عليك ولا ماك ترد عليك؟ لا اختي، انت تردي على روحك وانت ديري القيمة لروحك وانت تدافعي على روحك. سمعتيني؟ كراني نقول لك هاد الهضرة مانيش نقول لك كوني قبيحة، وانما حقك حقك. الاسلام تاعنا ماشي دين ضعف، ماشي تقولي لي انا نرد الخير، انا نرد السيئة بالحسنة ومعليش هي ضرتني وندير فيها الخير. تردي فيها الخير، بصح اختي سمعيني، هي كطيح بك قدام الجمايع انت ردي على روحك. كطيح بك قدام الجمايع قولها زعما انت كي قلتي هاد الهضرة شا بغيتي تباني؟ زعما شربحتي؟ زعما كي بينتي، كي بغيتي زعما طيحي بيا هكا، رديها لها وخلي وجهها يصفر وتبقى عليك. انا اللي قلبي على نقولها لا حبيبتي، اللي قلبك على لسانك ماشي معايا انا، كي غلطه وحبسيها عند حدها باش ما تعاودش. هنا دافعتي على روحك، ما سبيتيها، ما شتمتيها، ما قلتي لها حاجة قبيحة، mais دافعتي على روحك. الدين تاعنا ماشي يقول لك اختي ما تدافعيش على روحك باش تقولي لي معليش هي قالت لي ونردها في قلبي ونسكت ومعليش ونكوها في قلبي ومعليش انا مليحة ولا يكتني على نيتي. اختي واش من يكتلك على نيتك؟ ما تبقاوش تتمهبلوا، تبقاوش تدخلوا النية في الهبال. وحده ضراتك، انسان اداك، حطه عند حده، رد عليه، ردي يا اختي على روحك. هاكي تدافعي على روحك، ما كيش ديري حاجة ما يبغيهاش ربي ولا كي تسبي ولا كي تهيني. انت ما توصليش الناس، بصح كي يوصلوك اختي حطي les limites نتاوعك، ومن الضربة الاولى كي تفوت فيك فوتي، ça y est ça y est. نعاودها لك اختي وسمعيها مليح ودخليها في راسك، الاسلام ليس ما تبقاوش تحجوا بالدين في هذه النقطة وتقولي معليش الدين تاعنا قلنا ما تسبوش وقلنا ما ديروش، هي انا ما نديرش، معليش ردها في قلبي، انا بنت فاميليا، انا بنت الناس، انا مليحة، انا ما نهدرش. كيفاش هادي اختي؟ كيفاش هادي بنت فاميليا؟ c'est-à-dire ما ترديش على روحك كي يأذيوك، كي يضرك ما تهدرش على روحك؟ لا اختي، حدي انا مع روحي ندافع على روحي، خاطش انت الا ما درتيش القيمة لعمرك ولا ما دافعتيش على روحك حتى واحد ما غادي يجي في بلاصتك ويعيش حياتك ويدافع عليك، حتى واحد. بالعكس، الناس تعرف غير تضحك عليك وتشمت عليك وتقول شوف هذيك عقونه، شوف هذيك بهلوله، كاع ما تردش على روحها. وبالعكس الناس كي تشوفك كيما هكذا في الجمايع كاع، اليوم قالتها لك وحده، غدوه يقولوها لك كاع. علاه؟ normal، خاطش نشافوك بلي ما ترديش على روحك، normal تقبليها بالضحكه وتدي عندك attention، تخلي الناس يضحكوا عليك وتكملي انتي تضحكي معاهم على روحك. ايوا قلت لك زعما بالبارد تاع زعما كي تجي انت ديري réaction تقول لك باللي كتغي نزعق معاك، انت كاع ما تحملش الزعاقه. لا اختي، قولها زعاقه ماشي هكا، قولها انا ما تزعقيش معايا كيما هاك، حبسيها عند حدها. اول نقطة، شوفي، بغات صاحبتك، الشيء اللي يكون، اي انسان في حياتك ما تخليهش يتعدى les limites تاعك، لانه sauf واحد تعدى les limites تاعك ça y est اختي، سناي كلشي، سناي يهينك، سناي يسبك، سناي يدير فيك الويل وانت تتفرجي. انت خليتيه. ما كاش منها هادي تاع انا كيما هكا الغالب اللي يجي يدهصني. لا اختي، انت كيما خليتهم يدهصوك. واش الفرق بينك وبين هذيك اللي ما يقدوش يهضروا معاها؟ تلقايها كارثة كارثه، ما يقدوش حرف يهضروا في ظهرها، بصح قدامها ما كاش اللي يقولها شكي دايرة فيها. بصح انت لا، غير تصبغي شعرك ولا حاجة، تحلبتي، كذا كذا. علاش؟ شوفوك ضعيفة، شوفوك ما ترديش على روحك، شوفوك باللي انت كي يهضروا معاك تسكتي تخيطيه ولا تبقاي تبري، باه شتها، يا بغيت نسيي، يا من بعد تتكوم تقولي ça y est نمشي نجيب هذيك الصباغه الكحله ونعاود نردها كحل روحي ل remarque. لا اختي، حدي انا نجي حلال، OK، مانيش نتبرج ونخرج برا. لا تبرجت لراجلي ولا راكي عزبه في داركم مع باك وخوك ودرتي حاجة خفيفة، ما درتي حرام؟ est-ce que درتي حاجة حرام؟ سقسي في روحك، حدك راكي ديري حاجة ماشي حرام، ça y est. مش كاع بالناس، المجتمع نقولك هو المجتمع هو ناس، واحدة زوج ثلاثة أربعة ساكا، بزاف تاع الناس يهضروا هضرة مأمنين بيها، خص تنطبق على كاع الناس. الا كنتي ضد هذيك الفكرة ما غاديش يعجبهم الحال. ايوا انتي علاش خص تكوني كيفهم؟ لا هما راهم غالطين، انا علاش نتبعهم؟ افكار المجتمع ماشي كاع صحة، ماشي كاع صحيحه. OK، ماشي الحاجة اللي كاع الناس وافقت عليها سما صحة ابدا. شوفي انتي شي يخرج عليك، انت جاية لهاد الدنيا تعيشي خطره ماشي زوج، ما كي جاية تعيشي زوج خطرات، كي جاية تعيشي خطره. مزين الدنيا وردها شابه حتى تعيشيها فرحي بيها. OK، وعسى ان شيئا وهو خير لكم، عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. كي تصرى لك شي حاجة نتيا ماشي تقعدي شوفي، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان شيئا وهو يعني حاجة قادر كاع تصرى لك حاجة انت ماهيش عاجباتك، بصح موراها تلقاي الخير. كي تلقاي الخير والفرحه والسرور سقسي روحك، سما الدنيا هذه مانيش جايتها انا غير الحزن، لا قادر capable تصرى لي حاجة ماشي مليحة وموراها تجيني حاجة شابه، سما راني جاية حتى انا ربي راه كاتب لي السعادة. انا علاش قاعدة حاصره روحي غير في هضره الناس، وانتي راكي انتي ما كيش حاطه les limites لروحك. تعلموا تحطوا الحدود لنفسكم. الدنيا هذه جيتوا لها باش تفرحوا ماشي غير تحزنوا. c'est vrai كاين حزن mais كاين الفرح، والحزن تاعك خليه يجي على الصح، على حاجة صح تستاهل تحزني عليها، ماشي غير هضره فلانه دوك هي تهضر وتمشي تبات ثانية وانتي تباتي الليل complet واش ديري؟ تخمي في الهضرة نتاعها الليل complet وانتي تخمي قالت لي كون ردت عليها. ردي اختي وما تخافيش، صدقيني ردي. المرة الاولى زوجه توالفي، تقولي لي توالفت كيما هكا غير ساكته، ولفي روحك تردي. في الاول غادي تربكي وما تعرفي كاع كيش تخرجي جدها، معليش مرة زوجه تتصيب وتولي تعرفي لسانك ينطلق، تولي تعرفي تردي على روحك. ردي على روحك. انا مش قلت لك، مانيش نقول لك سبي، مانيش نقول لك هيني، مانيش نقول لك عايري، mais الانسان اللي يوصلك تحبسي على حده بطريقة محترمه اختي، بتربيتك. التربية ماشي معناتها نسكتو، لا، تدافعي على روحك. كونك تكون عندك شخصية قوية ماشي هذه ماشي حاجة يعني ماشي مربيه ولا OK. هذوك اللي ماشي مربيين اللي يسبوك شغل هي كي توصلها تمشي تسبها، non انت ما تسبيش، حبسيها عند حدها. OK، قلت لك كي ترمي لك شي كلمة حبسيها عند حدها، قولها انت كي قلتي هاد الهضرة زعما كيفاش دروك، شا بغيتي تباني زعما، ها كي قلتي هاد الهضرة زعما كيفاش، زعما طيحتي niveau تاعك. قولها ابدا ما طاحش، تقع عليك منها، قولها اختي لا زعق معايا ماشي كيما هكا، انا ما يزعقوش معايا كيما هكا، وعلي لي حاجبك وسقدي لي وجهك، c'est pas la peine هنا قاعدة تضحكي صاي، ما تمشيش معاها في الخط، خليها تبلع فمها تسكت، تبقى تسيي تبرر لك علاش قالت كيما هكا. سمعتيني؟ دافعوا على روحكم البنات، لا انتي تفكريها دائما، لا انتي ما دافعتيش على روحك حتى واحد ما غادي يجي يدافع عليها.